يرفد صباعه برك، يرفد صباعه 40 مليون. Député برك يرفد صباعه عنده 40 مليون، وخدام اللي يجبد من الصبح ربي، من 7 تاع الصباح حتى 7 تاع العشيه، يقول يعني يعطيني 2 ملايين. هذه وين تصرا هذه؟ و34 سنة خدمه، نخرج بالتقاعد نخرج ب 1800. يا خونا، حنا نسقسيو الوزير هذا، نقولوا له نسقسيوك حاجه: est-ce que حنايا وقتاه تلبي لنا المطالب؟ الوقتاه jusqu'à quand نبقاو مقرفين دائما اضراب، نعطلوا مصالح تاعنا ونخرجوا خياتنا كاع برا الناس تشوفهم، و même temps les malades حابسين تما، معطلين المصالح تاع الجزائر كاع، تاع المرضى وتاعنا. وقتاه oui ou non؟ حنا ما نبقاش نضلوا دائما في الاضراب اضراب اضراب. ديروا لنا حل هكا. ايه لا لا، parce que علاه هو ولادو ولاد الوزراء هادو كاع الكبار، هادو الناس اللي فوق la haute classe، كما يقول لك la haute classe، ما يجوش يداووا في السبيطارات. لو كانوا يجوا يداووا في السبيطارات نوقفوا نهار. يحبسونا في المطارات، داروا اضراب même pas 24 ساعه، لباو لهم الطالب تاعهم. فبوك شنو هو الطالب؟ الطالب انه كانوا يدوا 3 billets تاع voyage par jour par mois la famille تاعهم، طلعوا des même pas 24 ساعه، جاوبوهم وعطاو لهم المطالب تاعهم. حنا parce que هما متضرين، parce que ما يقدرش يروح. حنايا ما نضروا حتى واحد، نضروا غير خاوتنا الشعب كيما حنا ما ضريناش. حنا عيينا من الاضراب، نحوسوا حاجة plus que ça. السلام عليكم. اسمع لي خويا، يا اخي قالوا كان هذه بلاد البترول، هذه بلاد البترول. زال عليه خرجنا نخدموا باش نجيبوا حقنا. قولوا الوزير يعطينا حقنا، ما طلبوا والو، نديو حقنا كيما الجزائر مات عليها شحال من شهيد، شهداء راحوا 1.5 مليون. عندك توغ؟ عندي 13 سنة خدمه. واش شحال نعيا؟ شحال نعيا؟ 50 سنه، 60 سنه، يجي نهار ونحبس نعيا خلاص. حبينا نديروا، لازم يعطينا حقنا هذا الوزير باش يرفدنا راسنا. لازم يجي نهضروا معاه. 900 فيه هو 900. 900 ما يجيبهاش argent de poche، ديرها essence 900، 900 تاع تعيشك توكلك، تروح للطبيب. انا عندي دواء نضرب دواء تاع la tension، ما نداويش، تحبني حتى نموت. اي يقولوا لازم يعطينا حقنا، نطلبوا من هذا الوزير يعطينا الحق تاعنا. قولوا حقي شغل هذيك 900 تاعك راك ديرها انت argent de poche، دير بها l'essence. حنايا يعطيها ماكله للقط، يعطيها ماكله للكلب حاشا. حنا ولينا comme des animaux، شغل حيوان، حنا والحيوان كيف كيف. والله يا خويا نتاسف نتاسف نتاسف. ولا تسمى في الجزائر. هذه تتاسف بلاد البترول، وزارة الطاقة والمناجم بزاف. انا نعرفوا قرينا جات هذه البلاد دارت عليها كامل، ماتوا شهداء في هذه البلاد، مع الاخر حنا ما تسحنا والو. يجي واحد à l'étranger يجي يدي يخلص ب l'euro بال devise، وحنا نخلصوا بالدينار وماشي دراهم لا قيم. يغني يدي دراهم. والو، وحنا والو، رانا في الهامش. تقبل خوك هذا، هادو مساكن يغيدوا الكيلو تاع البطاطا. شوف شحال تسوى المعيشه، غير تغلى وتزيد. اين وين رانا رايحين؟ وين يا اسفان؟ نتاسف، الوزير يشوف لنا، لازم نجيو يهضر معنا au terrain كيما حنا رانا واقفين، يجي يهضر معنا، يجي لازم نتكلموا مع هذا الوزير، لازم يعطينا وضوح. مليون، 13 سنه، شحال؟ اسمع، 900 900 وش دير لك 900؟ خي عنده هو يدير essence، يعطيها للشوفور تاعو يدير essence يا خويا. شنو ياكل حم ياكلها. اسمح لي خويا، او جاي رمضان، جاي المناسبات، كيفاش راح نعملوا؟ كيفاش نعودوا؟ كيفاش؟ اي عطينا حقنا. نطلبوا من الوزير يجي في ال terrain، لازم نهضروا معاه مباشره، يجي لازم نتكلموا معاه مباشر كيما هو ولد 9 شهور. حنا كامل ولاد 9 شهور، لازم نتكلموا معاه ويعرف قيمة الشهيد وعلى واش راحت هاد البلاد. À quoi bon؟ À quoi bon نوضوا الصباح نوضوا نخدموا؟ À quoi bon؟ علاش؟ كيفاش يكون عندنا قلبنا يشوفوا مع المرض؟ كيفاش حق قلبنا يشوفوا مع المريض؟ يا اخي قالوا كان هذه بلاد البترول، هذه بلاد البترول. زال عليه خرجنا نخدموا باش نجيبوا حقنا. قولوا الوزير يعطينا حقنا، ما طلبوا والو، نديو حقنا كيما الجزائر مات عليها شحال من شهيد، شهداء راحوا 1.5 مليون. عندك توغ؟ عندي 13 سنة خدمه. واش شحال نعيا؟ شحال نعيا؟ 50 سنه، 60 سنه، يجي نهار ونحبس نعيا خلاص. حبينا نديروا، لازم يعطينا حقنا هذا الوزير باش يرفدنا راسنا. لازم يجي نهضروا معاه. 900 فيه هو 900. 900 ما يجيبهاش argent de poche، ديرها essence 900، 900 تاع تعيشك توكلك، تروح للطبيب. انا عندي دواء نضرب دواء تاع la tension، ما نداويش، تحبني حتى نموت. اي يقولوا لازم يعطينا حقنا، نطلبوا من هذا الوزير يعطينا الحق تاعنا. قولوا حقي شغل هذيك 900 تاعك راك ديرها انت argent de poche، دير بها l'essence. حنايا يعطيها ماكله للقط، يعطيها ماكله للكلب حاشا. حنا ولينا comme des animaux، شغل حيوان، حنا والحيوان كيف كيف. والله يا خويا نتاسف. نتاسف. راكي تسمى في الجزائر. هذه تتاسف بلاد البترول، وزارة الطاقة والمناجم بزاف انا نعرفهم، قرينا جات هذه البلاد دارت عليها كامل، ماتوا شهداء في هذه البلاد، مع الاخر حنا ما تسحنا والو. يجي واحد à l'étranger يجي يدي يخلص ب l'euro بال devise، وحنا نخلصوا بالدينار وماشي دراهم لا يجي قيمة. يغني يدي دراهم. والو، وحنا والو، رانا في الهامش. تقبل خوك هذا، هادو مساكن يغيضوا. الكيلو تاع البطاطا شوف شحال تسوى، المعيشة راهي غير تغلى وتزيد. اين وين رانا رايحين؟ وين هي اسفان؟ نتاسف، الوزير يشوف لنا، لازم نجيو يهضر معنا au terrain كيما حنا رانا واقفين، يجي يهضر معنا، يجي لازم نتكلموا مع هذا الوزير، لازم يعطينا وضوح. مليون 13 سنة شحال؟ 40 مليار واسمه اسمع. هضر عليها ويقول. 900 900 وش دير لك 900؟ خي عنده هو يدير essence يعطيها للشوفور تاعو، يدير essence يا خويا. شنو يجي ياكل لحم ياكلها. اسمح لي خويا، او جاي رمضان، جاي المناسبات، كيفاش راح نعملوا؟ كيفاش نعودوا؟ كيفاش؟ اي عطينا حقنا، نطلبوا من الوزير يجي في ال terrain، لازم نهضروا معاه مباشرة، يجي لازم نتكلموا معاه مباشر كيما هو ولد 9 شهور، حنا كامل ولاد 9 شهور، لازم نتكلموا معاه ويعرف قيمة الشهيد وعلى واش راحت هاد البلاد. à quoi bon، à quoi bon نوضوا الصباح نوضوا نخدموا؟ à quoi bon؟ علاش؟ كيفاش يكون عندنا قلبنا يشوفوا مع ال malade؟ كيفاش حق قلبنا يشوفوا مع المريض؟ المريض انا.